انتم السعودية العراقيين، شنو السعودي الجرذ ابن الجرذ هذا؟ يقول لك يهددك، يقول لك ما خلى الحشد الشعبي يطب المن؟ يطب الموصل. الموصل. ها؟ اذا حشد ما طب الموصل غير، ها؟ احنا عملنا شغله، نحرق بيت الله عليهم. يا خرا، شنو هذا؟ ايه ترى عراقيين وما نخاف، كفيلك العباس ومتجهين للموت، ها؟ هو احنا بعد ميتين، هي موته موته. جربونا قبل. وجربونا 7 سنوات ويا ايران ما قدروا علينا، ويا امريكا ما قدرت، بس اسرائيل هدتنا بالنووي. هذا الكيمياء ما يسمونه. إيه، احنا ما نخاف ترى، بس الكلب بالكدك بين الناقصه، الخايس ابن الخايس صدام حسين. زين، أبن الجعبة. اذا ذبك بالسعودية شو تسوي هسه؟ ابو السعودية احرقه وعلي. شو تسوي؟ يعني بيت الله احرق عليهم. يا خرا.